بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يوم السبت 11 فيفري 2023، طقس جميل، ظروف مواتية ملائمة الحمد لله. في طريقنا متوجهين إلى ولاية المدية، بمنطقة تسمى بمنطقة العيساوية لتغطية الحدث إن شاء الله. قعدوا معانا ما تبعدوش. الله يبارك. عبد الرحمن بونوا، عبد الرحمن واش تقول لنا خويا؟ ان شاء الله، السلام عليكم. السباق يجوز على احسن ما يرام، وان شاء الله كل السائقين يدخلوا بسلام لديارهم، وان شاء الله يصيبونا واقفين معهم على مدار هذه البطولة الوطنية ان شاء الله. هذا deuxième manche تاع championnat national تاع course de côte من تنظيم الاتحادية الجزائرية للرياضات الميكانيكية بمضمار العيساويه. على كل حال مضمار جراو فيه من قبل عام اللي فات، يعني السائقين يعرفوه، لكن ديما الحذر مطلوب ومطلوب ومطلوب. هذه هي. هذه هي، ريحوا معنا ما تبعدوش، نوثقوا لكم كاع اللحظات اللي راح نعيشوها في خلال السباق هذا، سباق السيارات الرياضية كما ذكر خويا عبد الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لحقنا مضمار العيساويه بالمديه وتلاقينا ببعض الابطال تاعنا في الرياضات الميكانيكية في اختصاص السيارات الميكانيكية، خونا رفيق وخونا رضوان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام خونا امين، مرحبا بكم. donc معكم رفيق بالكاس، سائق السيارات في الرياضات الميكانيكية في نادي الاطلس البوليدي. وخونا رضوان. السلام عليكم، معكم 16 رضوان، catégorie R1، club ABSM بوينان. نعرفوا باللي هذو الزوج اخوه هذو اللي نعرفوهم، كما نقول اعز المعرفة، هما من الابطال، نادي ABSM. خونا رفيق وخونا رضوان كان سبق لهم وطلعوا des podiums، يعني كانوا فازوا بعده سباقات. نسالوكم سؤال خويا رفيق خويا رضوان الا تفضلتم، بالنسبة لكم ما هي الحاجة اللي راح تعاوننا باش نطوروا الرياضات الميكانيكية في الجزائر؟ donc هي الحاجة الرئيسية اللي تخص الان c'est مضامير تاع سرعة. مضامير تاع السرعة راح تكون فيها يعني المسابقات الرسمية، وتكون فيها تدريبات للسائقين اللي راهم جايين ولا السائقين اللي راهم حابين يدخلوا في المجال هذا تاع الرياضات الميكانيكية. انا je pense que هذه هي الحاجة en premier lieu، لازم يكون عندنا مضمار ولا مضامير تاع سرعة باش نقدروا نمارسوا الرياضة تاعنا هذه والهوايه تاعنا. حاجة باينة كما قال لك خويا رفيق، un circuit fermé كما يقول لك حاجة لازم منا. bon لينا حنا les pilotes، même les passionnés اللي راهم يدوروا برا كما يقول لك في l'autoroute، ولا كاين ناس عندهم كرارس كما يقول لك كرار جدد كيما les S3 هكذا، يخرج يسي في l'autoroute. انا de préférence يكون un circuit يجي يلعب خير باش نيفيتيو les problèmes هادو اللي صراو تاع حوادث المرور. تلاقينا ايضا خونا كمال. خونا كمال، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كمال خليفاتي، رئيس نادي ABSM. وعضو في رابطة بوليدة للرياضات الميكانيكية. اليوم جينا الأعالي العيساوية على جال باش نرافقوا المتسابقين اللي عندنا اليوم، وان شاء الله بربي يكونوا فيها الخير عليهم. ان شاء الله ال circuit مليح، même التنظيم تاعو الله يبارك راهو في المستوى، كاين عدة متسابقين، وان شاء الله ما يكون فيها حتى accident. ان شاء الله بربي نتمنى لهم كاع التوفيق. وجينا كذلك مع الاخوة تاع نادي بليدا رايدرز باش نشوفوا المضمار هذايا اذا كان يصلح. ان شاء الله بربي راح معولين باش نديروا فيه سباق تاع الدراجات النارية، يكتب ربي ان شاء الله. يعني هاي توفيق. السلام عليكم. السلام ورحمة. معنا أحد أعمدة رياضات ميكانيكية، عمي إسماعيل، نخلوه هو يعرفنا بنفسه أفضل. اسماعيل الحمراني، نائب رئيس رابطة الجزائر للرياضات الميكانيكية. رانا هنا متواجدين بالعيسوية في إطار الجولة الثانية ل championnat d'Algérie des courses de côte auto. Donc هذه la deuxième، la première درناها تاع طابلاط، وهذه هي العيساويه. الحالة راهي الحمد لله، ربي رزقنا بنهار شباب، même les pilotes كاع الاخر راهم فرحانين، ça se passe très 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 bien. نذكروا باللي من بين الاشياء اللي يتمناها السائق الجزائري هو مضمار. Ah oui، ما كاش حاجة اللي يتمنى، ما يتمنى لا بوديوم لا والو، يا يتمنى في المضمار، parce que في المضمار ينجموا يافونسيو، هكذا ما يقدروش يافونسيو. السلام عليكم، معنا امين عاشير، سائق سيارات سباق فئة ال R4 اللي راهو متحصل على افضل وقت الى حد الساعه. امين، واش تقول لنا على المضمار؟ يعطيهم الصحة الناس عيساوية وطابلات، تهلاو فينا. Et هادية c'est la deuxième manche تاع course de championnat تاع course de côte تاع 2023 organisée par la fédération، و circuit هذا c'est la deuxième fois نجروه. اليوم les conditions مشابين، ما كاش l'humidité، ما كاش circuit مقي، donc نقدروا ناتاكيو à fond، و les résultats راهم bien pour le moment، رانا bien، voilà. امين، وشنو هما الحاجات اللي يتمناهم السائق الجزائري في هذا الوقت؟ مدمار. واش تقدر تقول لنا عن المضمار؟ كاين ناس حابين يخدموا مدمار، لازم باك يخلوهم. ان شاء الله يا ربي. هذا ما كان. ان شاء الله، بارك الله فيك امين، يعطيك الصحة وسلامه. السلام عليكم. سلام. معنا حبشي علي، سابق من فئة ال P3000، واش تقدر تقول لنا على السباق تاع اليوم؟ هذا السباق كنا نستناو فيه بالريق الناشف، على بالك من جونفي وحنا نستناو فيه، والحمد لله les conditions كانوا هايلين. Donc طاحت شتا سمانه، مسح نهار برك نشف، وحاله بدينا بكري وكاع، ça fait plaisir، ان شاء الله دائما هكذا. هاي l'équipe، سيدي علي، ريح ريح تم club و catégorie. La pression راني. Une minute maximum، même pas. هاي امين، هاي معنا متسابقين توفيق وسيد علي من نادي الاطلس البوليدي. توفيق، واش تقدر تقول لنا على سباق اليوم؟ Bon، سباق ولا غير اليوم جاز bien، كاين grippe وجازت bien، لا غير ما شاء الله، même l'organisation اليوم هي مليحه، ما كاش بزاف الغاشي. جازت bien، même الصباح كان شوية زريق وكذا، دوكا راهي très bien. الحمد لله يا ربي. سيد علي، وشنو هما الحاجات اللي ولاو اولوية ويتمناهم سائق جزائري في الرياضات الميكانيكيه؟ Bon، السلام عليكم، معكم بوجمعة سيد علي من نادي ABSM بليده. Bon، اليوم رانا في عيساويه. احنا شوف، احنا والله كلش لاباس الحمد لله. واش راني نتمناو يكون كاين مضمار هكذا تاع سرعه، un circuit spécial لينا باش بنادم عنده وين يونطريني وعنده وين يديفولي، باش يخطي برا، ما يروحش للناس برا. هذا ما كان. Bon courage، ربي يوفق، يعطيكم الصحة سيدي. الله يسلمك، يعطيكم الصحه. كانت هذه الاجواء تاع المرحلة الثانيه، deuxième manche من سباقات التل اللي نظمتها الاتحادية الجزائرية للرياضات الميكانيكيه. شفنا يعني حضور جماهيري معتبر، والسائقين يعني كانوا راضيين ب les conditions اللي والموا القدرات تاعهم اليوم هنايا. وكما شفتوا معنا، الحلم الوحيد تاعهم انه يجروا في مضمار. ويعطيكم الصحه. اذا عجبكم ال vlog تاع اليوم، ما تنساوش abonner في la page بليدا رايدرز، تعليق، commentaire، باش تشجعونا وتحفزونا للمزيد من الانجازات. عائلة، نشكركم جزيل الشكر كما شاهدتوا معنا وعشتوا معنا لحظات هذه في سباق العيساوية بولاية المدية. كانت أجواء رائعة رياضية بامتياز. كنتوا سمعتوا لتدخلات الرياضيين اللي كانوا طالبوا وبقوة بمضامير سباق، وكما تبعتوا ولا شفتوا وانتبهتوا، فيه أخبار صار إن شاء الله. كاين ناس راهي تطمح إلى إنشاء مضامير، وإن شاء الله يعاونوهم، وإن شاء الله يليبيريو لهم يعني الأمور الإدارية باش يقدروا يحطوا المشروع على أرض الميدان. ما بقاتش قضية وقت إن شاء الله، بشارة خير إن شاء الله. نتمناو أنه الأمور تسير في ظروف إيجابية إن شاء الله، ويكون عندنا مضمار سباق، أول مضمار سباق في الجزائر اللي راح يمكن كل الرياضيين الرياضات الميكانيكية، سيارات أو دراجات نارية، أنه يمارسوا هوايتهم في مضمار يكون مؤمن يحتوي الجميع إن شاء الله. ما ننساوش أيضا نشكروا الفيدرالية الجزائرية للرياضات الميكانيكية على المجهودات اللي راهي تقوم بها، بطولة السيارات الميكانيكية، ونتمنى إن شاء الله تكون كاينة أيضا بطولة للدراجات النارية هكا باش يكون العرس مكتمل إن شاء الله. تحية للجميع، وفي حلقة أخرى إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.